بسم الله الرحمن الرحيم. يسر مكتبة وتسجيلات الفقيه أن تقدم لكم الشيخ حيدر المولى في شريطه الجديد. بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. يسر مكتبة وتسجيلات الفقيه أن تقدم لكم الشيخ حيدر المولى في شريطه الجديد دعاء جبريل. بسم الله الرحمن الرحيم. يسر مكتبة وتسجيلات الفقيه أن تقدم لكم الشيخ حيدر المولى في شريطه الجديد دعاء جبريل ودعاء القدح. الكويت السلمية. تليفون 5613-913. دعاء جبرائيل عليه السلام من بحار الأنوار عن أمير المؤمنين عليه السلام عن النبي صلى الله عليه وآله